اسينسيو، البحث عن مبابي، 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 بابا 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 بابا. واحنا ريال متعلمين على الفوز، بس برشلونة خطيه. شو تريدين هسه؟ شو اسوي لهم؟ واسوي لهم مسابقه، لان خطيه برشلونة صار لهم 5 سنين كل شيء ما ماخذين. جبت لكم المسابقة من كلاسيكو الباسم. هاي الكارتونة هيش تجي، شنو بيها؟ بالبداية هدية الكل ابو اسواق تطلع له بالكارتونة. تعال يا ابو جلدة، يطلع لك بالكارتونة دريس او طوبة او هاي الامور. هنا الكلاسيكو بين امبابي ولامين يامان. شريد من عندكم شغلة صغيرة. تعال يا ابو جلدة، اجمع حروف كلمة امبابي او لامين يامان واربح 100 دولار نقدا من كلاسيكو الباسم، وبي ثلاث نكهات: لامين يامان بالكاتشب، وبي لامين بالبوشار، امبابي بالجبن، والقطعة فقط بربع دينار. عندهم الشبابيك غني عن التعريف قبل لا يجي على كيكي بالدنيا. ولا تنسون هدية بكل كرتونة لابو الاسواق حصرا، يعني يفتح الكرتونه يطلع الدريس، طوبة او كذا ويبيعها هو. بس الدريس سعره ب 12000، طلعت فلوس الكرتونه، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جلده.